نرحب بحبيب القلب من مدينة تغير أصالة عن نفسه ونيابة عن جماعته الموالين الموفقين لخدمة أهل البيت، أبو بشار، نستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. رجائي بالذات من مسؤولين المواكب ينتبهون للكلام، ما يعرفون وين يصير تقسيم الادوار ان شاء الله في هذه الرحله. احنا جادين، اينما نتمكن ان نبذل اسم فاطمه الزهراء في هذه البقعه الارضيه سنبذرها الى الممات ان شاء الله. لبيك يا حسين، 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 لبيك يا حسين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. قد أفلح من رفع صوته بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. نهنئ صاحب الزمان الإمام الحجة عجل الله فرجه في ذكرى ميلاد سيد البشرية نبي الرحمة، ونهنئ جميع المؤمنين والمؤمنات ومراجعنا العظام. اخوتي الاعزاء، كل الفخر اليوم ان نكون بينكم بين هذه الوجوه الطيبه محبي وشيعه اهل البيت عليهم السلام، وكنا فخر واعتزاز بلقاء الاخوه في بلجيكا والاخوه في هولندا والاخوه في مدينه مانهايم. الله يبارك فيك. ان شاء الله سنستعرض اليوم عن مدينة فاطمة، ولكن قبل مدينة فاطمة أحب أقول لكم دقائق من تعريف مؤسسة العين لرعاية الأيتام، اللي هذه المؤسسة التي سجلت في ألمانيا كمؤسسة رسمية ولها حساب بنكي خاص بها. أهداف هذه المؤسسة بالإضافة إلى مساعدة الأيتام هي تقديم الخدمات لمحبي وشيعة أهل البيت في ألمانيا. أعددت هذا البرنامج إن شاء الله سريع القضاء، مالي واضح شو الشاشة عندكم؟ ليش؟ زين؟ بس تفضل سوي التكليف. كما تعرفون كم مرة ذكر اليتيم في القرآن الكريم وفي أحاديث النبوة، ونحن من هنا هدفنا هو إيصال هذه المساعدات والتبرعات والكفالات إلى الأيتام ومساعدة الأخوان في بلاد المهجر على إيصالها بالشكل الصحيح، من ناحية أنه متابعة وضعية اليتيم، من ناحية متابعة أنه اليتيم هذا يستحق هذه الكفالة والمساعدة، ومن ناحية إيصال المبلغ إلى اليتيم. شكرا. احنا بالاضافه الى ان نساعد اليتيم، نحن ايضا نبحث عن اليتيم. فاي الاخوان الاعزاء اللي يعرف يتيم في العراق ليس له هناك كفيل، فنحن ايضا مستعدين لادخاله في هذه المؤسسه وكفالتها. وبالنسبه حابين نوضح انه عمليه فكرة أن مساعدة اليتيم هي ليست تمثيل دور الكريم مع المحتاج، وإنما هو محتاج إلى محتاج. اليتيم محتاج إلى مساعدتك، وأنت محتاج حاجتك عند الله سبحانه وتعالى. المؤسسة هي برعاية ومديرية المرجع الديني على سماحة السيد السيستاني دام ولو، حيث هي تأسست سنة 2005. كانت في البداية هي تسجل الحالات الإرهابية اللي تحدث، ضحايا الإرهاب تسجلهم، وعندما سجلوا ضحايا الإرهاب يشوفوا أن هذه ضحايا الإرهاب لديهم أيتام، فاتصلوا بسماحة السيد وجدت الفكرة أنه
يصير رعاية لهؤلاء الأيتام، وتم تأسيس المؤسسة. والمؤسسة هي تستلم الكفيل مباشرة، العفو اليتيم مباشرة، وتعطيه كفالة عامة قدرها 50,000 دينار. وعندما تعثر المؤسسة على كفيل خاص له فتتحول الكفالة من 50,000 دينار إلى 75,000 دينار. بالإضافة إلى كفالة اليتيم، المؤسسة أيضا ترعى اليتيم من الناحية الطبية، من الناحية النفسية، من الناحية العلاجية وزيارات ميدانية، من ناحية الملابس، من ناحية المأكل، من ناحية المسكن. هذه كلها أكو فرق ودوائر متابعة لليتيم تساعد اليتيم. هاي أيضا ضغطات من الناحية الطبية، وتعطي أيضا تأمين صحي لليتيم. الهدايا أيضا، وحاب ننوه إنه إحنا سوينا أيضا حملة لجمع الألعاب حتى تكون المستعملة من ألمانيا ونرسلها إلى اليتيم. بصراحة كانت فرحة كبيرة لأيتام العراق لما كانوا يستلمون هذه الهدايا، لأن هناك الهدايا بصراحة يعني كلهم أكثرها يعني نوعيتها جدا سيئة، فحتى ألمانيا حتى المستعملة بتروح هناك تكون جدا جيدة. وهنا بصراحة اليوم فرحة، جبت الصور كلها فرحة عن الأيتام، إنه شلون يصير اللقاءات وجمعهم وتصير مسافرات أيضا. صرت لقاء آخر من ناحية أيضا الدراسة، تتم متابعة اليتيم إنه يحصل التحصيل الدراسي وإنه يستمر بمدرسته. هذه نسخة من طلب الكفالة، لأن الدرجات تجي، الطرق المساعدة تجي أولا بتقديم الطلب لكفالة اليتيم، يملي الطلب الكفيل ويقدر يشترط مثلا انه يريد امراه او العفو يعني بنت او ولد او مثلا محافظه معينه او مثلا يكون عامي او سيد ايضا يقدر يشترط، فممكن احنا نحصل على اليتيم اللي يريده هو ونجيب له المعلومات عنه. الصوره اخرى. بعد ما يتم الطلب يرسل المعلومات عن اليتيم وسيره اليتيم، يشوفها الكفيل، يتعرف حتى رقم التليفون وكل المعلومات عنه، عنوانه، يقدر يتصل به ايضا مباشره ويسال عن انه وصلت الكفاله او ما وصلت. هذا الوصل اي تبرع لليتيم يتم عن طريق وصل، المبلغ يوصل مباشره الى اليتيم بدون اي قطع من المؤسسه، والوصل برقم ممكن لاي كفيل ان يتصل بالمؤسسه عن طريق الايميل عن طريق التليفون ويسال عن رقم الوصل انه هل المبلغ وصل او لا، فعمليه ثقه كامله في هذه العمليه. التبرعات مره اخرى قلنا تسلم من غير اي استقطاع، لان اكو هواي مثلا مؤسسات الايتام تستقطع 10% او 5% من الكفاله، فمؤسسه العين ما تستقطع اي شيء، وانما الاجور للموظفين والمصاريف كلها. اكو هناك مشاريع يعني تبرعيه مثل مولات مثل محلات هي اللي تمول اداره المؤسسه. طبعا المؤسسه مو صغيره، المؤسسه موجوده ب 18 محافظه بالعراق وبها 150 موظف برواتب، وهي مؤسسه مو رسميه يعني مو حكوميه وانما هي يعني خيريه. عندنا ايضا بالاضافه الى كفاله اليتيم عندنا الصناديق، هذا صندوق التبرعات، وسماحه السيد السيستاني اعطى فتوى ان هذه صدقه مرفوضه، يعني كانما تضع فلوس في الصندوق وكانها سلمتها الى يد اليتيم. هذا الصندوق ممكن اي واحد يحصل عليه يخلي بيه الصدقات، ومع 6 اشهر بعد سنه يقدر يرجع للمؤسسه. اللي يحب الاخوان ولا شيء ممكن ايضا ياخذ. هاي الالعاب على فكره قلت لكم انه هناك حمله لجمع الالعاب، فالاخوان همين اذا احد ولا شيء تقدرون تساعدون بالمراكز لجمع هذه الالعاب. اخر شيء هذه الصوره، اللي يحب يتصل بالمؤسسه هذا الرقم الدولي، صفحه الانترنت العين الخليلي، وايضا موجود المؤسسه على الفيسبوك، ممكن ايضا يشاركونا ويشوفون اخر الاخبار ودائما النشاطات والمؤسسه يشوفون. اشكركم لحسن الاستماع، والان انتقل الى البرتغال ببركه الصلاه على محمد وال محمد.
بس حتى البداية احنا مو امام انه نظرية انه هذه مثل مسيح ابن فاطمة مريم العذراء ابن فاطمة الزهراء. انا مو الان في اثبات نظرية او رأي، وانما انا انقل حقائق وانقل صور. انا هذه المدينة زرتها لأكثر من 10 مرات، مرات اروح سياحة ومرات اروح شغل عندي امر عليها عن المدينة هذه. المدينة تقع هنا هاي اوروبا، هذا الجزء في البرتغال، زين هاي البرتغال. المدينة هنا تقع هاي المنطقة. هاي اذا نقول رحنا نشوف احنا هنا نتكلم عن اساس الصوت احسن، نتكلم عن مشتركات ومشابهات ما عثرت عليه انه في فاطمه اللي مشتركه ويانا في تراثنا مثل موجوده. منها اول شيء البدايه هو الاسم. المدينه اسمها فاطمه، يعني لما تروحوا على الاوتوبان على شيء كله مكتوب اشارات فاطمه. ليه؟ هاي المدينه صار ظهور، راح اقول عن السيده فاطمه على مود الكلام بشكل عام. ظهور السيده فاطمه عليه السلام كان اول ظهور يوم 13/5/1917، يعني مو كلش بعيد. زين اول ظهور لها كان. اللي شاهدها هذول ثلاثه شوفوهم بالصوره، اطفال عمرهم 7 10 9، جاسنتا، لويسيا وفرانسيسكو. لويسيا هي الوحيده اللي استطاعت ان تتكلم مع السيده فاطمه، وجاسنتا وفرانسيسكو شاهدوها. هذا الظهور هي بعد ما ظهرت الظهور الاول قالت لهم انا حظهر بعد 6 اشهر، وظلت تظهر كل 13 بالشهر الى حد 13 اكتوبر كان اخر ظهور لها. تقول لويسيا اللي شاهدتها ان نورها سلام الله عليها اسطع وابهى من نور الشمس، والقمر تحت قدميها، وفوق راسها تاج فوقه 12 نجمه مضيئه. صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداهم. هذه المعلومات اني وهذا النقل الجمل كاتبه اني ماخذها اني مباشره من كتاب مترجم اشتريته من البرتغال نفسها باللغه العربيه عن مذكرات لويسيا التي شاهدت السيده فاطمه، واللي يحب ايضا المصدر يقراه ويرجع له موجود في كتاب النص، موجود ايضا باللغه الالمانيه ايضا. اهم الوصايا اللي بلغتها لويسيا السيده فاطمه هي عباده الله سبحانه وتعالى، اوصتهم بالصلاه، اوصتهم انه ايمان بالاخره ووجود الجنه والنار. اوصتهم ايضا بترك المحرمات، عدم ارتكاب الذنوب، عمل الخير والتكفير عن الخطايا، القراءه والتعلم والعلم، ركزت عليه اكثر من مره. وايضا اوصتهم بالسبحه اللي هي سبحه فاطمه، سبحه ايضا سموها تسبيحه فاطمه، سبحه الزهراء عليه السلام. في الظهور الاول اخبرت لويسيا انه الاثنين وياها اللي هم جاسنتا وفرانسيسكا انه هم راح يموتون هم صغار، وفعلا هذا تحقق انه بعد سنه تمرضوا وماتوا الاطفال، وبقت هو لويسيا، وانما لويسيا اخبرتها انها ستعيش طويلا، وفعلا لويسيا عاشت الى عام 2005. طبعا الحكي انه يقول شنو الدليل على هذا الظهور، ومن يقول انه هاي صحيحه ولا هاي اللي صارت. الناس لما ايضا لما سمعوا كلام لويسيا قالوا شنو الدليل على هذا؟ فقلت لهم يوم 13/10 اللي اخر ظهور ستحدث معجزه، انتم ادعوا الناس انه تحضر وتشوف هاي المعجزه عم يصدقون كلامكم. وفعلا يوم 13/10 حضر 70,000 واحد ليشاهدوا هاي المعجزه، وفعلا حدثت معجزه. الشمس بدت تفتر بشكل دائري، وبعدين بدت تقترب عليهم اللي هم كلهم خافوا وكلهم انهزموا. بعدين رجعت وراها، رجعت الشمس لمكانها. هاي المعجزه حصلت يوم 13/10/1917.
هذه الصور حقيقية على يوم 13/10 الناس الموجودين واللي انجمعوا في مدينة فاطمة. شوف هاي الجمع حوالي 70,000 واحد كانوا حاضرين. أنا يعني ما رحت للبرتغال التقيت حتى بناس يعني أبوه ولا جده كان حاضرين هاي الحادثة أيضا. هاي مكان الظهور 3 أطفال، مكان الظهور اللي كان هناك. هاي حتى الجرايد كتبت والإعلام كتب عليها على الحادثة هاي. هاي أيضا صورة يوم 13/10. هاي صورة أخرى. أكو صور طبعا أكو أفلام إذا واحد باليوتيوب يقدر يشوف. من الشغلات اللي لفتت انتباهي اللي موجودة في مذكرات لويسيا مكتوبة يقول كان هذا الكتاب النص من المذكرات، كان هناك قلب أمام كف السيدة فاطمة عليه السلام وكان محاطا بالأشواك والسهام تغرز فيه، إنه ابني الذي أهانته خطايا البشر والذي سيخرج ليطلب الثأر. فكيف يعني نشوف احنا هذه متشابهات يعني وموجودة احنا عندنا يعني كيف تستنتج انه هذا القلب منه؟ وكذا شفنا من الصورة قبلها ان شفنا السبحة اللي بيدها كانت السيدة فاطمة من دائما هم يرمزوا لها بتماثيلهم. اعطتها السيدة فاطمة 3 اسرار لويسا. اعطتها السر الاول رأيتها الجحيم النار وشوفتها الناس يعني شلون يعذبون بالنار. السر الثاني قالت لها توقيت الحرب العالمية الثانية وقالت لها انه الشعب الروسي راح يتجه الى الشيوعية والالحاد. هاي السرين كشفت عليها الكنيسة. السر الثالث الكنيسة ما كشفت عنه، وصارت بعدين انه السر الثالث لازم يطلعوه، وهم ما طلعوا السر الثالث او طلعوا ايهامات عن السر الثالث. يعني قالوا السر الثالث هو حادثة اغتيال البابا، زين، بينما هذا مو منطقي ولا يعني يناسب ويا الاسرار الباقية. وهذا السر الثالث بصراحة سبب مشاكل الكنيسة، عملية اغتيال البابا نفسه. التركي نفسه اللي حاول اغتيال البابا قال انه احد الاسباب كان يريد السر الثالث. حتى احد القس يعني بعملية اختطاف طائرة على مود يجبر البابا عم يقول السر الثالث، ولكن مع هذا ما صرح بالسر الثالث. هناك يعني آراء عديدة، قسم من الناس تقول السر الثالث هو يعني توقيت وتاريخ ظهور سيدنا عيسى عليه السلام. ويمكن يعني إذا كان تاريخ ظهور سيدنا عيسى فكمان راح يكون تاريخ ظهور الإمام الحجة عجل الله. يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان إن شاء الله. هاي لويسيا اللي تحدثت مع السيدة فاطمة هي الوحيدة. طبعا لويسيا تم إخفائها سنة 1900. أول شيء هم قالوا لها أنت تكذبين وزموها سجنوها، وبعدين من السجن حولت الكنيسة هذا الموضوع إلى ديني وإلى مريم العذراء، وأخذت لويسا وحبستها في كنيسة في إسبانيا وجردتها من اسمها، غيرت كل شيء، غيرت عنها، عملت أي واحد يتصل بها ولا ما عندها لا اسم ولا شيء، وظلت إلى أن توفت سنة 2005. هاي قبل ما ماتت كانت هي تصلي وتدعو أيضا إنه تموت في يوم 13، وفعلا ماتت يوم 13 فبراير سنة 2005. هسه اللي يصير شنو؟ الأعياد اللي تجي صارت 13/5 تاريخ الظهور الأول يحتفلون في مدينة فاطمة، ويحضر هذا الحفل كل سنة حوالي 1,000,000 زائر. خلال السنة كلها يزورها 4 مليون. راح نشوف بعض الصور، هاي صور من الاحتفال. هذا في لحظة ارجع قدمت ارجع مشكلة او يلا مو مشكلة. المهم هذا مكان الظهور هو هنا. تقدر تسوي صورة؟ لا بعد عافية واحدة له صحيح. هاي هي نظرة من فوق الكنيسة وأيام الحضور بيوم 13/5 الاحتفال بالمسيح. هاي هنا هو ظهور السيدة فاطمة. كليك. هاي أنا موجود هنا أصور الاحتفال أيضا. كليك. هاي لبسة أيضا في
في ساحه الكنيسه اللي هم مسويها. نعم. يجون ايضا من المشابهات يجون مواكب ويدخلون الى هذه الساحه، مواكب واعلام. متشابهات ايضا يجون في يوم 13/5 ناس مشي من مئات الكيلومترات من البرتغال من اسبانيا، يجون مشاية الى الساحات اللي الموجوده في مدينه فاطمه. هاي ايضا صور من اللي يمشون. ولفت نبهي ايضا انه يوزعون ماي واكل ايضا ببلاش، يعني شغلات طبيه همين مسوينها بالطريق. هاي ايضا اللي يوصل لهذه الساحه ولمكان الظهور اول ما يوصل يمشي على ركبه. زين؟ ليش؟ لان الثلاثه يوم كانوا يشاهدون نور السيده فاطمه او يعني يكلموا معها او يشاهدون نور، كانوا بدون ما يحسون هم ينزلون على ركبهم، ما يقدرون يوقفون على رجلهم. زين؟ فلذلك اصبح هذا تقليد، اللي يوصل للساحه اول ما يوصل يكمل مكان الظهور على ركبه. وهذا ايضا موجود احنا بكربلاء عندنا من احراث همين. يا الله. مو اكو ناس اكثر من الزحف على الركب، يجون زحف على الاربع. هاي تصويري هذا. في الليل في يوم 13/5 يصير موكب شموع جدا رائع، في فكرة روحانية جدا رائعة، انه كل الموجودين هناك يشعلون شموع ويسوون موكب ويتحركون وبعدين يملون الساحة هذه بالشموع. ان شاء الله نكون احنا هناك في هذه العام ان شاء الله. يا الله. صلوا على محمد وآل محمد. الله صل على محمد. هذه صورة احد الزيارات. احنا سوينا ايضا سفرة للاخوان هناك في المانيا، قسم رحنا سفرة حوالي 20 واحد، الاطفال كانوا يشعلون الشموع. هاي الاخوان كان من بلجيكا قسم همين اجونا. عرفتوهم. زين. كان ايضا في الساحه. تفضلت لك. بالاضافه الى هاي نفس الشيء يجون المرضى زين يطلبون الشفاء من السيده فاطمه. يعني في كثير من الأطماع وكثير ما تقبل لهم نذرهم ويشافون، ويجون ثاني يوم يقدمون النذور والحبوب والتمن من هذا يقدموها النذور الى السيده فاطمه. رجل عزيز ايضا جاي. هذا التمثال في يوم الاحتفال يوم 13/5 يطلعون ويفرون. هذا التمثال حدثت به معجزه اذكر ايضا بها بالضبط. ولكن البابا يوم انضرب بطلقه وشفى ونجا من الحادثه، جاب الطلقه وخلاها تحت قدم هذا التمثال، وبعدين هم شالوها وخلوها بالتاج. هاي البابا هو من تحت قدم تمثال فاطمه. وحتى هذا البابا الالماني الاخير اللي طلع هذا اول ما عين راح زار فاطمه وشكرها. هذه اخذتها انه هم شلون يودعون المكان لما يطلعون. صور يقولون يا سيدتنا يا فاطمه، ايتها السيده ذات المسلحه، ايتها السيده ذات النور، انني مضطر الان لمغادرتك، غير اني اطلب من الرب ان لا يجعله اخر اللقاء لي معك، وان تبقى هذه الشعله متوهجه في اعماقي دوما. يا فاطمه ايتها السيده الطاهره، استودعك الرب. هذا جزء موجود ايضا من قراءتنا نقرا احنا. اخر صوره هاي هم احدى الرحله كان قمناها ويا الاخوان طياره. الجميل انه شركه هاي خطوط راين اير تصل لهناك الى 3 مدن، هي لشبونه، بورتو وفارو. اذا ان شاء الله احنا ناويين في الشهر الخامس بتنظيم رحله الى فاطمه، راح تكون من يوم السبت 10 ماي، لان السبت عطله فنستغل نروح السبت. هي راح يصير الثلاثاء 13 ماي الاحتفال، فمن الافضل ان نروح السبت. اللي يريد يجي الاحد يلتحق ماكو مشكله، يلتحق الاثنين ماكو مشكله. 13 ماي نحضر الاحتفال في مدينه فاطمه، ويوم 14 ماي نرجع. نعم. الانطلاق هو نخلي الانطلاق من كل واحد من مدينته. زين؟ كل واحد مدينته، وخاصه رايانير. انا اليوم شفتها الرحله 30 يورو، روحها 30 يورو، رجعين كل 60 يورو. نقدر نشوف ان هناك
فنادق رخيصه او مكان رخيص نحاول احنا، وانا حتى راح اتصل بيهم اشوف اذا يقولون هم يدبرون لنا مكان زين. وراح تكون من اي مدينه باوروبا راح نشوف ريان اير تطلع من لشبون بورتو او فارو، يقدر يوصل لنا يلتحق بينا، احنا هناك راح هاي المدن كلها قريبه، كلها بورتو ساعه ونص، لشبون 3/4 ساعه زين. ما تعرفنا باسمك الشريف. انا عفوا، انا خادمكم وسام سعيد الصفار، انا رئيس جمعيه الامام الحسين عليه السلام في ترير، في الهيئه الاداريه لمجلس الجمعيات الاسلاميه العراقيه اللي يضم حوالي 40 حسينيه، في الهيئه الاداريه للمجلس الشيعي الاعلى اللي يضم 200 حسينيه في المانيا، وهذه كلها في خدمتكم في خدمه المراكز والمجالس الحسينيه في المانيا. حياكم الله، اهلا وسهلا. حياكم الله.